السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ونتمنى تكونوا بالف خير وصحة وسلام. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد، وما تنسوش تدعموني وتضغطوا على زر الاشتراك وعلى الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا لايك وتخليوا لي التعليقات ديالكم. اليوم جبتكم معايا المرجان نضربوا فيه دويره ونوريكم الهميزات اللي كاينين و les promotions اللي دايرين. كما كتشوفوا هاد الاطباق ديال التقديم كاينين القاعدة ديالو فيها الخشب، وكاين كل زاج، وكاين الاطباق اللي عندهم ديك الرجيله، وكاينين اللي ما عندهمش، وكاينين اللي عندهم الغطاء واللي ما عندهمش. كما كتشوفوا بحال هذا مثلا، هذا زوين، هذا كيدير 159 درهم. وكاين حتى هذا الطبق هذا ديال التقديم اللي فيه 3 étages، هو ديال الزاج، وديك السبوره ديالو ديال l'inox او ال métal كما كتشوفوه زوين. ما بقاش الموضة كتختصر غير على البديع ولا حتى الزاج حتى هو. كما كتشوفوا الثمن ديالو همزه 59 درهم. وكاينين عاوتاني هادو اللي ديال البديع عندهم ديك السيبوره ديالهم ديال الخشب، هذا deux étages كيدير 65 درهم. ودايرين حتى les promotions هكا في الكيسان، حتى هادو زوينين، هادو عجبوني انا بزاف بزاف، حيت كيديروا غير 29 درهم وكيسان واعرين واعرين، الدجاج غليظ ومزوق زوين والثمن في المتناول. حتى هادو ديال العنبه اللي معروف بها من المغرب حتى هما ب 29 درهم. وكاينين هادو حتى هما، هادو كيديروا 49 درهم، هادو شوية كبار. كاينين هاد الاطباق ديال الفرن، كاين الشكل المربع وكاين الدائري، هادو المربعين مربعين وفيهم جوج. وكاينين عاوتاني هادو ديال الفرن ديال الكيك 3 pièces كيتباعو هكا مجموعة، كيديروا 149 درهم. كاينين هادو كما قلت لكم الدائريين بحال هادوك المربعين عندهم نفس الثمن 109 درهم deux pièces. وكاينين البنات هاد القوامن هادو الكاسرونات ديالهم بالغطا ديال الزاج زوينين، انا عجبوني بزاف، دايرين فيهم promotion كيديروا 899 درهم. كاينين هادو ب 559 درهم، هادو شكل اخر ولكن ما بعيدش عليه، فيه نفس les pièces و l'inox حتى هما. وكاينين البنات هادو هاد الاطباق هادو ديال البديع باشكال متنوعة، المستطيل، الدائري، على شكل ورقة، على شكل فليفله، على شكل بوعويده، على شكل تفاحة، الانوان انوان مربعين دائريين، الالوان حتى هما كاين ال gris، كاين الكحل، كاين الابيض، واثمنه زوينين. انا عجبني هذا حتى هو. كما كتشوفوا البنات، وهادو اللي قلت لكم فيهم الابيض وال gris والكحل، وكاينين حتى الالوان، كاين من 6 دراهم حتى الفوق. هادو ديال الزجاج البنات عجبوني بزاف، كما قلت لكم الزجاج ولا على الموضة. كاينين هاد الحمرين هادو 25 درهم. وكاينين هادو الزلايف كيتمشاو نيت مع هادوك الاطباق. شفتوا البنات الزاج. كاينين عاوتاني هاد les boîtes هادو ديال الزاج، هادو الا بغيتي تحطي فيهم شي حاجة كيديروا 29 درهم، ثمن خيالي. انا قلت هيقولوا فيهم كثر. وهاد الغرارف البنات حتى هما ب 25 درهم. بالنسبة لدوك القراعي راه ممكن ديروا فيهم les biscuits ولا شي حاجة ديال الاطفال. كاينين هاد الاطباق البنات حتى هما 29 درهم، عجبوني. ممكن ديري فيهم الفواكه الجافه. كاين هاد الشكل هذا شوية طالع في الثمن، 199 درهم. وهادو البنات هاد المجوره هادو اللي كيتحطوا في الديكور، انا عجبوني بزاف. كاينين هادوك الصغار وهاد الكبار، ما لقيتش الثمن ديالهم باش نقول لكم الثمن. وكاينين هاد les poufs. وهادو البنات هاد les cadres هادو حمقوني، انا عجبوني بزاف. كاين في البيض وكاين في هاد اللون الخشبي، هاد ال marron. كتعلقوهم كديروا فيهم الديكورات، كيجيو زوينين في المنظر. وهاد الكيسان البنات هادو كانوا 100 درهم، دابا داروهما ب 89 درهم. وكاينين حتى الحوايج ديال البرد، هاد les bottes، بانطوفات في الالوان، كاين ال rose كاين الكحال. 79 درهم، قولوا 80 درهم. كاين ديال الناس الكبار وديال الدراري الصغار حتى هما. وهاد les pantoufles هادو حتى هما عجبوني، الوان مختلفة زوينين، les motifs اللي فيهم زوينين. كاين الزرق، كاين ال rose، كاين البيج. هذا 40 درهم تقريبا، زوينين. وكاينين هادو simples ما فيهمش les motifs، حتى هما زوينين. حتى هادو اللي فيهم النجيمات انا عجبوني بزاف، هما 40 درهم تقريبا. هاد les espadrilles اول بنات بحال هداك اللي وريتكم deux étages، هذا 13 كيدير 100 درهم. ها هو deux étages ديالو 65 درهم. وهادو البنات ديال الكوزينة، المطرقة ديال اللحم، المغرفه، هادوك ديال les pâtes، انواع واشكال والوان متنوعة. هذا بنات ديال les glaces حتى هما زوينين. حتى الثمن ديالهم مناسب، كيديروا 14 درهم. وهادو ديال المعالق والمواس والفراشط بالسيبوره ديالهم، هادو ب59 درهم. كاين في الزرق وكاين في الاحمر. هادو ديال les cappuccinos الا بغيتو تزوقوه اما بالشكلاط ولا القرفه ولا تزوقوا به الحليب ديالكم. هادشي كلشي خاص بالحلويات. شفتوا البنات هادي ديال البصله، هادي داروها قالك باش الا شاط لكم هكا طريفه البصله ديروها فيه وديروها في الثلاجة باش ما تعطيكم الريحة في الثلاجة. فكرة زوينة. العصاره ديال الليمون، هاد les boîtes هادو ديال الثومه، كاين الوان واشكال متنوعة. هاد les mugs هادو كاين انواع واشكال متنوعة والوان. حتى الاثمنه كاين ديال 12 درهم، 14 درهم، حتى 49 درهم، كل حاجة وثمنها. هادو البنات عجبوني، هادو ديال العطريه، عندهم ديك السيبوره ديالهم ديال الخشب عجبتني. وهادو تقدروا تستعملوهم بالسكر ولا العطريه ولا على شكل bonbonnière، حتى هما زوينين، هي ب8 دراهم. هادو البنات حتى هما عجبوني، ممكن ديروا فيهم الزيتون الاشكال ديالو. والقراعي ديال الزيت هادو زوينين ب 15 درهم. تقدروا تاخذوا جوج وديروا وحده الزيت رومية وحده بلديه. هاد القراعي حتى هما ديروا 35 درهم. كما كتشوفوا عطا الله الخير، والاثمنه حتى هما زوينين. كاين هاد الكيسان حتى هما هادو كبار حتى هما زوينين، 6 الكيسان كيديروا 49 درهم. جابوا حتى les vases البنات ديال الزاج زوينين. هاد les bonbonnières حتى هما زوينين كيديروا 12 درهم les bonbonnières. هادو البنات هادو اللي همزه، هادو الا بغيت تقدمي فيهم هكا الفطور عندهم ديك القاعدة ديالهم ديال الخشب، وهما ماشي بديع، هما بلاستيك ولكن صحاحين غلاط، فيهم اشكال والالوان. عجبوني انا الاشكال ديالهم كامل والالوان اللي دايرين فيهم غزالين. كاين فيهم ديال 3 وكاين فيهم ديال 4 على حسب شنو بغيتو. كاين اشكال دائريه وكاين اشكال مربعه وكاين اشكال بيضاويه. الثمن البنات كما شفتوا 40 درهم، ثمن مناسب. وكاين هاد الطبقة ديال التقديم حتى هو زوين، الا بغيت تحطوا فيها فواكه مجففة. وهاد الاطباق حتى هما ممكن تستعمليهم هكا تحطي فيهم الفطور ديالك، كيجي التقديم ديالك انيق على شكل تفاحة، على شكل ورقة الشجرة اولا مربعين. كيديروا 5 دراهم البنات. الحقيقة لا غلا على مسكين. وهاد les mugs ممكن تقدميهم هكا cadeau للناس اللي عزيزين عليك، زوينين. حتى les motifs اللي فيهم زوينين، هما على هاد الشكل بحال هكا. هذا واحد من الاشكال. وهاد les bougies البنات ديال الشمع حتى هما زوينين، هادو كل باكية فيها جوج. كاين هكا في الزجاج transparent، كاين ملون ازرق كما شفتوه. حتى الاشكال مختلفين. هاد les bougies فيهم كاينين ب 15 درهم، كاينين ب 20 درهم. كنظن les transparents ب 15 درهم واللي ملونين ب 20 درهم، حيت ال pack فيه جوج. وهاد les boîtes هادو وهاد الغرارفه البنات الا شفتهم بتقولي بحال الا عامرين، كاين فيهم داك الماء ملون، كيديروا 25 درهم. كنعتذر البنات راه ضربني البرد، حالتي حاله. وهاد الكيسان هادو حمقوني، هادو عجبوني بزاف. هادو هما الكيسان ديال تركيا، كيكونوا هكا فيهم ديك ال motif ديال الورد. شتا البنات 6 الكيسان ب 19 درهم، زعما راه الثمن مناسب جدا. وكاينين هاد الغرارف بالكيسان ديالهم حتى هما. كيديروا 139 درهم. وهاد les tasses حتى هما الزاج transparent حتى هما زوينين عاطينين. وهاد الصواني هادو ممكن تقدمي فيهم اتاي حتى هما زوينين. وهادو البنات هادو تقدري ديري فيهم السكر ولا تستعمليهم بحال les bonbonnières. كاينين هادو البنات بالمعالق ديالهم والماس والفراشط، كيديروا 179 درهم. هاد les bonbonnières اللي كنت وريتكم هادو كيديروا 12 درهم. وهاد الكيسان البنات زوينين، هادو راه مزوقين غير باليد، خدمة ديال اليد، هادو ديال تركيا زوينين. 96 درهم، الثمن مناسب جدا. هاد الكيسان البنات ديال لاف هادو ب46 درهم، هادو 6 الكيسان 46 درهم. وهذا اللي بغى يدير الطاقم خاص به، تاخدي كلشي من نوع واحد، كل حاجة وثمنها، وكل واحد والاستطاعة ديالو. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، وما تنسونيش ب les likes ديالكم وتعليقات ديالكم. باش تشجعوني اكثر باش ندير لكم فيديوهات بحال هكا. كما كتشوفوا البنات هاد الطباصل حتى هما وهادو هادوك في ال rose، وهادو transparents فيهم وريضات بال rose، 36 درهم. وهادو لون كاشيري 21 درهم. كاينين هادو اللي في الخضر ب26 درهم. وهادو في الابيض هادو ب36 درهم. طباصل الكبار اللي باعو ماكا على حسب، كما كتعرفوا حنا المغاربة عزيز علينا نقدموا الدجاج ولا اللحم في طباصل زوينين بحال هكا، كل حاجة وثمنها. كاينين هادو ديال الزاج حتى هما كما قلت لكم راه ولاو à la mode. كاينين هاد les mugs البنات زوينين، عندهم الغطا ديالهم ديال السيليكون هكا باش تبقى لك الحاجة سخونة. وكاينين هادو حتى هما عجبوني، دايرين بحال الترموس. كما قلت لكم البنات نتمنى يعجبكم الفيديو، ديروا لي like، وإلا كيعجبوكم بحال هاد.